قرأ الحسن البصري قول الله تعالى: فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة، يعني يا ليت لنا رجعة إلى الدنيا. فسئل عن معناها فقال الحسن: بينما أهل الجنة في الجنة إذ بدأوا يتذاكرون أصحابا كانوا معهم في الدنيا، فيقول أحدهم: ما فعل صديقي فلان؟ فيسأل الملائكة فيقولون: هو في النار. يعني الرجل صحيح أنه كان صديقك، ربما يسكن جارا لك أو كان في حيك أو درس معك في مدرسة أو في جامعة، لكن ما عنده حسنات وغلبت سيئاته عليه حتى أوبقته وقذفته في النار عياذا بالله. فيقول هذا المؤمن: يا ربي، لا تكتمل سعادتي في الجنة إلا بصديقي فلان. فيأمر الله تعالى فيخرج ذلك الصديق من النار فيدخل إلى الجنة. فيقول أهل النار: من شفع له؟ من اللي طلعه من النار؟ من شفع له؟ أخوه شهيد؟ فيقال لا. أبوه شهيد؟ فيقال لا. من شفع له؟ فيقال: شفع له صديقه فلان. لأن نتعرف على واحد طيب في الدنيا، واحد من أهل الصلاة، واحد من أهل الله، واحد من أهل الذكر، واحد من أهل الصدقة، حتى لو لم يكن مثله في الصلاح لكن على الأقل يعرفه، بينهم مجالسة، بينهم مؤانسة، بينهم مراسلات، يسلم عليه إذا رآه، يتلطف معه، يحب يجلس معه، بينهم صداقة وإن لم أكن مثله في الصلاح لكن على الأقل بيني وبينها الرجل الصالح صداقة. قال: فيقال: شفع له صديقه فلان. قال: عندها يقول أهل النار: فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة، يعني يا ليت أن لنا رجعة، يعني ليكونوا من المحسنين ومن المتقين ومن الصالحين. الكل من هؤلاء يوم القيامة يشفع، حتى الملائكة تشفع وترحم بعض العباد فتشفع إلى الله تعالى. الأنبياء يشفعون، وإن كان أعظمهم وأكبرهم شفاعة هو صاحب المقام المحمود رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم، لكن بقية الأنبياء يشفعون أيضا. المؤمنون أيضا يشفعون، كلما كان الإنسان أكثر صلاحا وتقا ومحبة لله تعالى فإن الله جل وعلا يقبل شفاعته. نسأل الله تعالى أن يشملنا وإياكم بشفاعة نبينا صلى الله عليه وسلم.